بزعل منك. ما بدي مي، ما بدي مي، بدي وصيكي وصية. شو قصة الوصية؟ كل مرة تقول لي وصية، كل مرة تقول لي وصية، شو قل لي؟ ايه بدي وصيك وصية مشان ما تنسيها، بدي اياكي من بعد موتي تتجوزي ابن عمي. يا الله، شو هالمحبة لابن عمك؟ شو هالمحبة كل ما تقول لي جوزي ابن عمي، إذا صار لي شيء جوزي ابن عمي، شو القصة؟ لك مو محبة، مو محبة. لك باعني حمارة بغشني فيها، بدي رد له إياها. شو عم تقول؟